طبعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ طيبين؟ قبل لا نبدي لا تسوي like واشتراك زر التنبيه. طبعا اليوم أنا دخلت على ال server، بنيت بال spawn، ال spawn هنا. وين هاي؟ وين صديت؟ فوق ال spawn هناك، طبعا هناك. فيعني وهذا بيتي، ما غيرت اي شي. واذا ما شايف الحلقة الاولى او الحلقة الثانية فيروح يشوفها ويبدي سلسلة عراقي كرافت. طبعا ال server اسمه عراقي كرافت. فيعني لقيت emerald، diamond، iron، قصدي gold، iron، diamond. ويعني ما شايف حلقة عراقي كرافت اول سلسلة فيعني يروح يشوفها. فيعني ما غيرت اي شي بال spawn. فيعني هذا هو. تو قبل لا اصور انفجر عليه creeper. فيعني هذا بيتو، ما تغير اي شي، وراح اشوفكم ال spawn. طبعا قبل لا ادخل، اني من قبل لا ادخل اصور اشيك خما بيتي في مقالب، خما متفجر. فلقيت هنا فخ، حطيلي رمل هنا بدال خشب، وحطيلي pressure plate وجوة TNT. قلت خلا اول شي افلش الباب وانزل من هنا، يعني من هاي، وابدي اشوف شنو المقلب. ومع السلامة، لا تنسوا like واشتراك. وهذا اليوم تصويرنا.